لكن هناك تساؤل يطرح: لماذا الشاب الجزائري يفضل أنه يخدم في بلاد الغير على أنه يخدم في بلاده؟ ايه، انا تتقاعدي بينا ولا انت تعطيني 4 ملايين الشهر وهو يعطيني 19 مليون الشهر، شكون خير؟ نوكل يما وبابا ونتزوج وندير التاويل وندير الدار ونشري طوموبيل ب 100 اورو وراني عايش، ولا ب 3 ملايين الشهر نجري مور l'électricité والماء ويقطعوا لي ال compteur وما كاش وكيفاش. بيناتنا 3 ملايين تكفيك انت كصحفيه؟ واجبي، 3 ملايين تكفيك؟ ما عندكش الجرأة باش تقولي تكفيني. علاه نكذبوا على روحتنا؟ مجتمع جزائري يكذب برك باش يرضي اللي راهو مسؤول عليه. علاش ما قدرتيش تردي؟ بالك parce que المسؤول عليك يقول لك علاه تردي، انت راكي صحفيه. أنا صحفية، هنا دوري أني أطرح السؤال. لا، دورك معالجة المجتمع الجزائري. أنا أعالج هنا انت الموضوع. انت السلطة الرابعة، انت لازم تفهمي المسؤول ولا رئيس الجمهورية باللي البلاد هاي لك حقيقتها، ما نكذبوش ولازم نعالجوها، ما ننتقدوهاش. بصح المشكل تاعنا حنايا كلمة tout va bien ورانا ملاح. المشكل تاعنا الخوف من المسؤول وما ما نخافوش من ربي. نحبوا المسؤول وما نحبوش بلادنا. نحب بلادي، انت مسؤول نحط يدي في يدك باش نخدم بلادي، ماشي يقول لك tout va bien. شحال دير لك يقول لك tout va bien؟ شحال دير؟ تزيد لي في كرامتي، تزيد لي في الرجولة تاعي، تزيد لي في وطنيتي. الوطنية اعمال، الوطنية قيم، الوطنية علم. كيف يبنى الاوطان؟ يبنى الاوطان بالعلم ثم الرجال ثم الصناعه. لا يبنى الاوطان بالكذب، لا يبنى الاوطان بالخيانه، لا يبنى الاوطان بانتقاد الوضع، انتقاد الشاب الجزائري، انتقاد الهجره. الهجرة تكافحها القوات العسكريه، la marine، تحبس التم. احنا كيفاش نعالجوا الفكرة هذه؟ شكون زرعها فيهم؟ علاش نقعدوا حابسين؟ علاش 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 علاش؟ زيد لي مستوى المعيشي، انا حاب نعيش كيما الاوروبي وحقي. ونهار يكون خطر يقرب من البلاد، انا مستعد من الدقيقة هذه نلبس ال combat كيما لبستها بكري. باش تحب بلادك لازم بلادك تحبك. البلاد اللي ما تحبكش ماشي بلادك.